بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الرب من المربوبين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الخالق من المخلوقين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين، حسبي الله رب العالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رازق المقلين، يا راحم المساكين، يا رازق المقلين، يا راحم المساكين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين، يا ولي المؤمنين، يا ذا القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ويا مفتح الأبواب، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. قل هو الله أحد، قل هو الله أحد. يا الله يا حي يا قيوم،
يا الله يا حي يا قيوم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه ما شاء الله لا قوة إلا بالله برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا مغني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا حافظي في غربتي يا حافظي في غربتي حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله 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 يا رحمن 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن الرحمن علم القرآن
مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب لا حول ولا قوة إلا بالله يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحمن الدنيا والآخرة سبحان الله أبد الأبد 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 سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وهو خير الرازقين وهو خير الرازقين وهو خير الرازقين وهو خير الرازقين وإن الله لهو خير الرازقين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ودود يا ذا العرش المجيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال
الكرام يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا من هو على كل شيء قدير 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 يا من هو بكل شيء خبير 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 يا من هو بكل شيء بصير يا من هو بكل شيء بصير إن الله يغفر الذنوب جميعا وصلى الله على محمد وآله أجمعين وصلى الله على محمد وآله أجمعين وصلى الله على محمد وآله أجمعين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وافتح لي بخير الدنيا والآخرة يا ولي الخير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا